أهلا وسهلا بأحلى وأهضم وأسلس كابل بعروس بيروت. ما عجبتكم؟ أوكي. بنعرف. فيك تعمل عفوية أكتر؟ عن جد أنتوا كنتوا بالجزء الثالث أهضم كابل، وحتى بالتاني بقطع لكم إياها، بالتاني كنتوا أهضم كابل بعروس بيروت. اليوم حابين نعمل معكم بعروس بيروت بودكاست انترفيو نعرف أكتر عنكم. أوكي تفضل. متفقين؟ عندك مشكلة رانيا؟ أنا أبداً أبداً؟ معك للآخر. للآخر. على فكرة اللي ما بيعرف أنا ورانيا كتير بنتخانق، هلا منفوت بالتفاصيل يعني. على طول هي بتقول أخضر لا بقول لها أزرق، بتقول لي أحمر بقول لها أورانج، فهيدول على أساس أنه أنت كل اللي بتحكيه صح. يعني نبلش فيها من الأول. ما تجرسيني. لا ما تجرسيني. علاء أنت معي ولا ما؟ أنا أكيد معك. أوكي أكيد. طب ليكوا خبرونا، أول مرة تعرفتوا على بعض كيف كان؟ وين؟ أنا بتذكر وصلت على الأوتيل قبلهم، يعني وصلت قبل بأيام، فصرت أسأل أنا مين طلال. قالوا لي أنه علاء الزعبي. صرت نبش وهيك أنا، لأنه يعني ما كتير بتابع وهيك، فطلعت قلت لا أنه إيه بعرفه للممثل. صرت ناطرته لحتى يجي، عم بقول أنا معقول يكون ثقيل، معقول يكون منه مهضوم. قاموا قالوا لي رانيا جاية علاء وجاية مدامته معه. فبتذكر أنا كانوا واقفين تحت باللوبي، فبجي كانت رغدة واقفة برمي ظهرها وعلاء واقف، فبجي أنا من ورا رغدة من دون ما بعرفها، جيت هيك وغمرتها، قلت لها بدك تعرفي إنه في سنتين هلأ صار أجوزك من ديك. فهي ما عم تعرف مين أنا عم بيحكي، عم تعمل هيك، قامت طلعت فيي. شو كانت ردة فعل؟ شو تفاجأت يعني؟ بالعادة أنا من أولها دغري. لا لأنه أنا يعني في مسافة بيني وبين أي شخص عم تعرف عليه جديد، إنه أول مرة لحتى تشوف إنه شو أجواءه، قد إيه بتنسجم، قد إيه لا. هي من أول لحظة كسرت هذا الشيء. فهو كان غريب بالرياكشن تبعه، فجمد هيك عم بيطلع انه استغرب. ايه اكيد. قلت له ليك اسمع بطبخ ملوخيه كتير طيبه، بعمل دغري بلشت له. دغري بلشت له. بلشت بالكذب من اول لحظه. لا الملوخيه بتطبخها طيبه، ما بعرف اذا بتعرف تطبخ ملوخيه. بلشنا نحكي بالاكل. هذا حديث طويل بعدين بنحكي. هلا انت وياه بتتفقوا كتير ككابل بعروس بيروت، يعني عن جد داليا طلال بتحسوا بتعملوا اشياء كتير مهضومه مع بعض. بالحقيقة أنتوا بتتفقوا هيك ولا كيف؟ أكيد لا. أكيد لا. أكيد لا. لا أكيد لا. لا هلا مو لا يعني بالمعنى الحقيقي لا، بالمعنى الحقيقي إذا هيك. عن جد هيك؟ على فكرة أنا وياه مثل الديوكة، يعني ديكين وقاعدين بوج بعضهم، فمضلنا ناطرين بعضنا على الكلمة. لما عطرة مرته بضلها واقفة حكم هيك بيناتنا، بضلها عم تعمل هيك روقوا ما تردي. يعني بدي أقول لكم شغلة، أنه صوتكم قبل ما توصلوا لهون كان واصل لهون، يعني كنتوا قاعدين جوا بالميك اب روم وعم بسمع أصواتكم لهون، عم بيقولوا لي مين؟ قلت لهم لا بعرف مين. لحظة يعني لحظة أكد على هيدا الشيء. إيه؟ أنت أكدتيه هلا. إيه لحظة شوي، عند الكوافير مين مفروض ياخد وقت أكتر، أنا ولا هو؟ علاء لازم ياخد. بده يطلع حلو. أنت حلوة. انت حلوه، نحن بدنا نظبط حالنا نطلع حلوه. ايه مزبوط. انتوا رجال بدكم وقت اكتر، لانه كل شيء بياخد معكم وقت، لانه ما بتعرفوا تعملوا الاشياء كتير على السريع. نحن بنحمل 7000 بطيخه بنفس الايد. لا معلش رد عليها. نحن بنيجي هيك، بنيجي بس بنغسل وشنا وهيك شعرنا على الماشي وبنيجي بعدين. انتوا بتعملوا نص ميك اب وبتعملوا الشعر قبل ما تيجوا، فانتوا يعني رتوشهم اكثر ما هي فعلا 100%. مش بحاجه، انتوا مش بحاجه، بس ما عم يقدروا، ما بدهم يجوا يعملوا ميك اب وبيعملوا شعر. بس رانيا ما بتاخد كتير وقت. لا ساعات قد ساعة ونص. ليكي قد كان دور داليا قويه، يعني مره قويه وهيك. بس في مطارح كنت حس طلال ينتقم منك وين؟ تتذكري مشاهد السفرة أو في أكل؟ بس أنا خليك تنتقمي منه. بس قولي لي شو كان يعمل فيك؟ خليني أخبرك شغلة. أنا أنت بتعرف نحن بنكون عم نصور المشهد، الأكل بكون على الطاولة، عم نعمل بروفا، عم نعيد الأكل، سقع 4 ساعات 5 ساعات بياخد المشهد. أنا عندي مشكلة مع الأكل مسقع، فأنا بحب الأكل دايما سخن كتير طالع عن النار. وبكون في أكل أنا ما باكله، يعني أنا كل شيء بالبندورة ما باكله، إيش أخبار، ما رح فوت بتفاصيل. فبيجي الكلوز لعندي، نحن طبعا عم نرجع نعيد المشهد، فأنا بتطلع لما يكون كلوز عليها، يعني ما بيبين، بس تيعرفوا العالم لما يكون كلوز عليها الكلوز علي أنا، يعني الكاميرا بس علي أنا. فعلاء
بتجي طلال، بتجي الحنية بقلب المشهد وبتجي الرومانسية وبيعمل لي بالشوكة هيك. بنقي شو أكتر شيء أنا بقرف منه بحياتي. حبيبي وانتوا تخيلوا رانيا بقلب التاج، أنا الكاميرا علي فبصير أنا بعمله. هي بلشت القصة ايه. أول مرة كنت طلال عم يطبخ، فوت على المطبخ. طبعا ما يعني المطبخ قاعد وعم بحط كل شيء بالطبخة، بيض مع طحين مع بصل مع خيار مع أي شيء بلاقيه قدامي، ما بعرف شو هو. يمكن دواء غسيل حطيت معه ما بعرف شو. وعملنا هذا الطبق وكراكور، يعني أخذته من المطبخ وحطيته على طاولة السفرة، فموجود على طاولة السفرة. فأنا طلع فيه هذا الشرير الصغير اللي جواتي، قال لي يلا عمل ضرب صغير موجود، مش على أساس ناكل. ايه بالبروفا ما تمام رواق هيك قطعة خيارة أو شيء. بالإن على الكلوز قطعت هيك قطعة كتير كبيرة بالشوكة، يا طلال يمكن مبين على عيوني وهيك، وأكلتها. جو لا طعمة الزنخة اللي طلعت بتمي لا. مش شمتها بحياتي ولا يعني إذا دقيقة أنا قرفت بحياتي. مع قشرة بيض. أنت شو؟ انت شو كنت عامل فيها على الطاولة؟ انت قرفت؟ لحظة مين قرف؟ شو ما طلع هذا مو صيت، هذا مين قرف؟ لا لا مش كات. خلينا نخبرهم للعالم انه جو ما عنده شيء ممنوع، يعني اذا في فاره مارقه ممكن ياخذها ياكلها. بينبسط بالصين كتير، يعني جو بيروح على الصين بينبسط كتير. لا انت شو عملت فيي بطاولة بس لا لك شغله احيانا بيكون الاكل محطوط على طاوله السفره بيكون ديكور اكثر ما هو، يعني في كم طبق بناكل منه، في لا. جو اكثر شيء بيحب يجرب كل شيء، يعني حتى يمكن فليفله هذيك المره صح فليفله مكبوسه حره. هي الحرة حره كثير. كمان نفس الشيء مثل ما عملت برانيا، فليفله هيك كتير كبيره بنص الان. مشهد درامي. يعني انا مشهد عم باكل زعلان فهو استفاد من الوضع، كان حدي وعم بعمل هيك. هو عطاني انا ما انتبهت، فعطاني وبعرف انه الكاميرا علي، فانا عملت تمي هيك انه انا بالمشهد انه عم بيطعميني، حطها بتمي وكملت وبلشت ابكي. فهو ساعدني بالمشهد، صرت ابكي. والمخرج فك قال برافو جو برافو، مش عارف هو شو حط لي. ليك انا رح خليك تنتقم. انت شاطر. الطعميه بشو بذكرك هذا الشيء؟ شوكليت لرانيا بشو بذكرك؟ بذكرني بضرب انت عامله. كات هيدا ما فينا نقولها كمان. هاي لا ما فينا نقولها، مستحيل نقولها. بس برافو. بس انت عن جد بعرف انه لما تعصبي بتاكلي شوكليت صح؟ ايه بس ما بتعترف. ما بتعترفي؟ لا مرة فتنا لعندها على الغرفة، كان العلبة شوكليت أكبر من هاي ب4-5 مرات الكبيرة. ففتحتها بدها تضيفنا، قلت لها لا ميرسي، وكانت هيك مليانة. أنا على أساس هي لتضيف، هي للضيافة. إنه هيك مليانة كانت. لسه ما في، يمكن تاني يوم يعني أقل من 24 ساعة كان فيها هيك، عرفتهم هدول اللي خطين بيكونوا تحت، عرفت شلون؟ ليش فتحت خزانة المطبخ عندي؟ شو إلك شغل بخزانة المطبخ عندي؟ أكيد بدي أخذ ملح، بدي أخذ شغلة. ليه ما عندك ملح بالبيت؟ يعني انقطعنا قد ما بنطبخ هنيك. كثير على فكرة. بدك تنتقمي؟ شو تنتقمي؟ لا ما بنت، لا أكيد. يلا معلش، كلوز عليك. الكلوز عليك. شفت؟ فيها شيء مو طبيعي. كتير طيبة. بخاف على فكرة. يعني هو أكتر واحد بيعمل دروبة بالعالم بالأكل، وبيخاف يدوق الأكل اللي بيطعمه. خلينا نشوف إذا أكل منا جو بتكون إنه أنا بتعرف إنه ما راح يصير لي شيء. أنت بتعرف إنه ما راح. تفضل. كتير طيبة. معناته ما فيها شيء. بيرفكت. صح عن جد كتير طيبة. ميرسي جو. طيب مش حاسس ما فيك تخبري الخبرية. أوكي. بعرفها لرانيا بدها تضل تقول لي جو لتقولها للخبرية، ما فينا نقولها. لا ما رح أقولها للخبرية. لا ما رح أقولها للخبرية. علاء أنا زعلان منك. ليه؟ معقول كنت بدك تعتذر من عروس بيروت؟ لاولو أول ما انعرض عليك. معقول؟ ليه؟ خبرني. لأنه أنا فيه؟ أكيد لا، يمكن أنت الشيء الوحيد، لأنه بعرفك من قبل. كذاب. لا عن جد كنت مفكر بشكل جدي اعتذر. ليه؟ لأنه لما شفت الدور، قريت الدور، خفت.
هذا فعليا اول عمل كوميدي راح اشتغله تلفزيون. هلا انا شاغل مسرح كوميدي منيح بس تلفزيون صعب. بالنهايه المسرح بضل هذا جمهور خلينا نقول قد ايه بده يحضروه مثلا 5 6 7,000 على مدى كم يوم. انت عم تعمل عمل دور كوميدي على الام بي سي، كل الوطن العربي رح يشوفك. بس وقت اللي عرفت مين شريكتك بالعمل لا لا ايوه خلاني افكر بشكل جدي اكثر انه اعتذر. لا عن جد شيء بخوف، لانه انت كنت تتخيل بالكوميديا خليني كفي، لانه بالكوميديا ما في حل وسط، يا اما بتطلع مهضوم يا اما بتطلع سئيل. هذا وبيفرق حتى اذا كان 30 حلقه او 60 او 90. لو بدنا نذكر المشاهدين نحن 100 حلقه كنا عم نصور، فكمان يمكن تعيد نفسك وبتبقى خايف انه يطلع بايخ. صح مزبوط صح. كنت بتتخيلي عروس بيروت بدون طلال؟ هلا عسيرة بدون علاء غير طلال؟ من بعد ما بلشنا نشتغل انا وياه لا ما كنت بتخيل انه يكون معي شريك غيره. ما كان في لا success. لانه هالقد بنفهم على بعضنا، هالقد عنا نفس النهفات، هالقد بنطلع بافكار انا وياه، اوقات بنعمل اشياء سورسات يعني ما بنكون محضرينها، فهيك صار في هيدي الكيمستري بين بعضنا، صرنا بنفهم على بعض بالمشهد شو بدنا نعمل. فكتير حلو عن جد كتير حلو. ويمكن هلا هيك لاول مره بقول انه ثانك يو علاء على هالثنائيه الحلوه اللي عملناها انا وياك. وبتخيل انه صعب كتير انه يتكرر يكونوا شخصين عم يلعبوا كوميديا ويكونوا اثنيناتهم محبوبين من قبل العالم، الا ما يقولوا حدا ثقيل حدا مهضوم. فعملنا نفس الامباكت. فهيدا الشيء اكيد بفضل شغلنا انا وياك مع بعض وبفضل المسؤوليه اللي كنا حاملينها. ثانك يو. حلو عن جد. يعني بتحسوا بالمستقبل اذا اجى مثلا دور انت وياه تلعبوه مع بعضكم اكيد شيء عمل؟ لا عم بمزح اكيد طبعا عن جد. شو بتتحمسي عليه؟ طب خليني احكي شغله، لانه بعد هذا الحكي اللطيف يعني لا عن جد كان في بيناتنا كيمياء كتير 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 حلوه. حلو الواحد انه انت بالان نص اللقطه تبعك يختار لك شيء وتعمله بدون ما شريكك يتفاجأ يتلبك ما يعرف شو يتصرف. احيانا ممثل بيقول لك لبكني ماني محضر لهذا الشيء، فانه لا معليش نعيد لحتى جهز حالي. لا نحن كنا بهاي السويه انه خلص مستعدين نستقبل اي اقتراح حتى لو كان مفاجئ. يعني. ايه ويمكن جو كمان انت نفس الشيء. انا وياك اختراعات. على فكره انا وياه انا وعلاء كتير بنخترع يعني. اوكي انتوا عم تحكوا ككابل يعني يعني كيف انت كنت عم تحكي شو هو يقول لي له ايه، شو ما انا قل له بيقول لي ايه، هو بيقول لي يعني. كنا كتير ناخذ ونعطي وكتير نجرب نعمله ونحاوله ونجح هيدا الشيء. سوري ما سرقت منك علاء، بس كنا كمان عم نعمل اشياء حلوه. لا هلا انت ما بتسرق مني علاء، بتسرق مني طلال. اوكي. لكن هلا اذا اجاكم بالمستقبل هيك مع بعض دور بتتحمسوا ولا لا؟ ولا بتصدق كنا مش من زمان عم نحكي انا وعلاء بهيدا الموضوع انه I think it's time انه ناخد هيدا الخط ونعمل شيء حلو. فنحن ناطرين بس المبادرة من قبل الانتاج. فبما انه نحن هلا بالام على الهواء بليز الرساله وصلت. اوكي خلص وصلت رسالتي. هلك انت عم تتمرني لانه زندك الشمال اكبر من اليمين، ليش؟ قولي له شو الخبريه. جو على الرايح والجاي بيعمل لي هيدي اللي هيك قروصه فبضلي قروسني وكل مره بكتف الشمال. فاخر مره قال لي دخلك كبران زندك اللي هيدا ما في اكيليبر، صارت ما في بالانس يعني. صار ماشي شمال لازم بلش نرك على اليمين طب بلش بهيدا لانه في فرق. لا بنظبط تقريبا. بوجع بصرخ من قلبي. لكن شو اكثر مشهد غير الموضوع شو اكثر مشهد اثر فيكي؟ اثر يعني فيي شو اثر فيكي؟ مشهد بالثلاث اجزاء اللي عملتيهم. انا وعم بولد رجعت فيي الذكريات لوقت اللي مزبوط ولدت. فكان عن جد هيك كتير مؤثر. مزبوط. في مشهد بتذكر كتير منيح لما كنت عم بتصوري بكيتي وجينا قلنا لك ليه عم تبكي، قلتي لي ذكرني بابني.
شو خبرينا؟ هيدا النهار بتلفن لي ابني. بتعرف نحن عم نصور برات البلد، وانا اوريدي مشتقت لهم، اوريدي هن بعيد عني، وبتلفن لي بيقول لي انا عم بقدم كونكور على فرنسا، لانه انا سنه الجاي حامل اغراضي وفالل على فرنسا. أوف. فانا فكره انه انا ابني فالل من البيت اصلا ما تحملتها. فانا بقلب المشهد انا شهقت وبكيت من قلبي، لانه اجت الفكره انه هو لاقط شنطه وظاهر من الباب. فكان كتير وانت اصلا كنت تاركه ابنك وبنتك تقريبا يعني عم بتصوري 3 سنين برا. صح. منا هينه ابدا. صح. يعني اكيد الواحد بيتاثر. انت طلال كنت شوف بعيط له طلال علاء، انت كمان عشت من انت وصغير عمر يعني برات البيت وتركت البيت وانجبرت. الغربه صعبه بتأسي للواحد. ايه انت كيف مع هذا الوضع؟ شوف لك هي صعبة فعلا، بس الواحد بيتعود عليها. ايه يعني اول سنة اول فترة بتكون كتير صعبة، ممكن تفوت بحالات اكتئاب، وبالنهاية من شخص لشخص بتفرق. بس بالاخير بتتعود عليها. فانا متعود. كيف يعني تعودت؟ يعني مثلا تقسى مو مع بتقسى، اهلك؟ لا بتتعود انه انت مثلا هذا الشخص ما تشوفه كل يوم، حياة كلها عادي. ممكن 3 شهور ما تشوفه. انت تعودت انه اولادك مثلا تعودت؟ اكيد، لانه انا اول سنه فليت فيها انا كانوا دموعي على المطار. ما بتخيلك انت كيف. انا عم ببكي رانيا حاسة من حالي النوع بالهجرة. كثير بتعبر عن احساسها وبتبكي. يعني انا شايفك. صرت اتخيل انه انا كيف بدي ابعد بعيد عن الماما، عن البابا، عن اولادي. يعني ما تخيلت. ففليت عم ببكي كتير. مرقت اول جمعه، تاني جمعه، ثالث جمعه، كنت دق لهم بالنهار 4-5 مرات. صرت دق لهم مره، بعدين تعودت يمرق نهار كله ما دق لهم. بعدين صرت تغلبط باساميهم مثل حضرتي انا ميغال عيط له ميشيل. لا بس عن جد صعب. العالم يمكن ما بتعرف هذا الموضوع، حكينا فيه قبل. هذا الموضوع كتير حساس، لانه 3 سنين عم نصور برا، وقليل انت كانوا يجوا يزوروك يمكن بالسنه مره او تشوفيهم مره هلا او ما مرتين. تنسى يعني بالنسبه لإلي انا كنت من الاشخاص اللي بنزل بالشهر مرتين. ايه كنت تقدر تدبري. ايه يعني انا من الاشخاص اللي كنت انزل كل شهر، ما كنت اقطع شهر ما انزل فيه على بيروت كرمال لحتى اشوف الاولاد. على القليله اقعد معهم 4-5 ايام. ما بيلبق لكم الدراما والزعل عن جد. تعالوا نحكي هيك شيء يضحك. ايه. نعمل شيء جيم. ايه. يلا شو رايكم؟ مين بيطبخ احلى؟ انت قول. انتوا عم بسألكم. انت قول. لك لحظه مين اكله اطيب؟ لحظة انا شوي. بالنسبه لي ما بعرف، ما عندي طعم. ما هو انا باكل حياتي. هو ما بيعرف طعم التمو. جو هيدا لعبه تشالنج، بدي اشوف مين اقوى. يلا انت كنت تجي لعندي على الاوتيل. طب في شي مره طعمتك شي مش ما طيب؟ تدبلي بعيونك انه رح فيش- تعملي لي بيتزا هلا ومدري شو. لحظه شو؟ لحظه ها، في شي مره طعمتك شي مش طيب؟ ايه وعلاء كمان طعمانه اشياء كتير طيبه. خيي شو بدك بعلاء؟ عم بحكي عني انا. طيب أوكي. لانه رح أكلك وصلك لمطرح. انا شي مره كتير طعمتك أكلك شي طيب. اوكي ثانك يو. تفضل استاذ. طيب مين اطيب؟ احكي بصراحة. الشيء اللي انا في يقول- بطبخه في يقول غير هو أنت- اللي بيطبخه. صح، أنا عندي عندي انا اقول لك فكرة. انا بحب الفاست فود عندي والطبخ. اكزاكتلي. أنت الفاست فود. لا شوف هو فاست الطبخ. فود يعني عم بجيب صوص البيتزا جاهز والعجينه مش جاهزه مزبوط هيدا الشيء. والفطر جاهز، بس عم مش- تحطهم فوق بعض وعم تسخنهم. ايه هذا طبخ هذا مثلا بس هذا تعب. تعب مو طبخ. بدل ما تعب. تقعد تقرا النص وتعمل النص، ايه عم حبيبي تطبخ بس لنا انت وتهتم فينا. انت لما تجيب اكثر واحد شاهد هالموضوع هو ايمن. طيب انت لما تجيب كوسه وتنقرها وتحشيها وتطبخها باوتيل على غاز كتير صغير، هذا التعب. مو تقلي على فكره اللي ما بيعرف عجينه وما كان بعرف. عندهم، انت كان عندك فرن. كنا جايبين هن فرن الوحيدين كلنا. اللي كنا بالجروب نمرقوا الجروب كان عندهم فرن لنقدر نطبخ، لنحس حالنا انه نحن بالبيت وما نكون بعاد، لانه كنا عايشين باوتيل. كنت حس لما نكون عندكم انه نحن بالبيت. يعني هيدي شغله كتير مهمه. بس بعد مره بس لحظه ما مرق الموضوع. ما حدا بيحكي عن زيت وعكر. لحظه انا من رايي تسال لحظة. كل ضيف انت لما عندك كنت تدوق اكلاتك كنت ما تقول بدوق. ولا لا؟ شو ما بدوق. لما كنت شو بالشو معلوق عن جد بالشو بجيب الاكل هيك بيطلع هيك بطرف عيونه وبيبرم. بقول له لك شو انا نيقة؟ بقول لي هلا انت من كل عقلك انه انت طابخه. بقول له انا ايه شو اسمها؟ بقول له شو بدك باسمها؟ انه انا مخترعتها. دوق. ما في شيء بخليه يدوق بالحياه، ليه طيب؟ خاصه اكلاتي ليه؟ ما بدوق. مو اكلاتك انا صعب شوي. طب انا رح اعطيكم هيك قد بعض. ايه شو قد بس- بعض؟ قد بعض. لا بنسحب من الحلقه. لا شو قد بعض؟ لا خلي القصص تكون رانيا واقعيه. انت عاليك اكبر خلص خيي. انت لا، بتربح. مو مبروك. لا. انت بدي أقول لك انت شيء. بتربح. انت بدي أقول بتربح. لك كيف انت بتعمل ضروبه بالكل وما بتقبل حدا يعمل ضرب فيك. مين هو ما هيك. بيقبل حدا؟ هو ما بيقبل حدا يقول عن اكلات تانيين اطيب من اكلاته. طيب
انت ويا اثنيناتكم ايكوال. السؤال الثاني، مين اهضم؟ لا هلا هي. طبيعي انا. قلت لانه خايف منه ولا شو؟ خايف منها؟ لا اكيد لا. طب مين على سيرة الترتيب مين مرتب اكتر؟ انا؟ انت اكثر واحد انت مرتب. اكثر انسان مرتب. بدي اخبر العالم. كات. لحظه بدي كات. انت فتحت الباب على حالك. بتعرف كيف بفوت لعنده لجو؟ انت نازل لعنده هلا اذا يعني فتح الباب. ما بيفتح الباب. انا باجري بصير بدفش الباب باجري لانه ما بعرف شو بكون في ورا الباب. ما بيفتح الباب. طب اسمعي الخبريه، مره رحت لعنده باول ايام التصوير، فهيك الوضع تمام بالغرفه، يعني في كم شغله هيك. ايه كم شغله. ايه يمكن اول يوم تفوت عليه على الغرفه يعني لسه. فضيفني فنجان قهوه. بتعرفي القهوه العربي بضل فيها البن. هلا راحت الايام، اجت الايام، شهر شهرين ثلاثه. لا ولو. ايه ولو. لا ولو. رجعت فت لعنده على الغرفه. قلت عما هون كنت قاعد وفي فنجان قهوه. طلعت فنجان القهوه لقيته معفن. في معفن، في طحالب واشنيات واعشاب. اول مره نبت بشوفها. البن نبت. عم بزرع بن، كنت بزرع بن تجربه خيي. هيدي اكسبيرمنت عم بعملها بالبيت. زهقان شهرين ثلاثه. يعني كنت فنجانك، قلت انا باخذ من فنجانك شو القهوه. من فنجان؟ طلع لأنه شتلة بن نفس الفنجان. يعني طلع شتلة. كنت اكل بن جوتران. كان في بسكويت صغيره، عرفت يلي بتنحط جنب فنجان القهوه نفسها محطوطه، يعني نفسه يعني 3 شهور يمكن. هيدا رح شيله. هيدا لا، لا، هيدا السكشن رح شيلها، ما رح اتركها. ليك مين بيحفظ اكثر؟ يعني انا بعرف. لحظة حسيتك قلبت هيك انه كأنه ما عندك الجواب. لا ما يعني ما بنعذب نحن اوقات بس لحظة شوي. اوقات بنكون انا وياه خبر الخبرية كيف انا وياك بس نكون قاعدين عم نحضر مشهد. شو بتتهمني اني انا حافظة؟ انا شو بكون عاملة؟ شو في شي مرة صدقتني انت انه انا ماني حافظة؟ هي بتعمل مثلك. مثلك؟ ايه انا ما مثلك. حدا مثلي. يعني تبع انه بتفوت على الست. شو المشهد هلا؟ اول مره بشوفه. ايه شو؟ اول مره بتشوفه بيكون هلا، يعني قبل البروفا بتروح. يعني ليش إيه. بس ما بتعترفوا انكم نعترف؟ تحضروا كثير انا قبل التصوير؟ طب ليش؟ لحظه انت عم تحكي عني انا؟ ايه طبعا. خليك برانيا لانه انا رانيا نفس لانه الشيء. انا معروف. انا كنت اجي اقول لك هلا شو المشهد ماني عارف شو عن شو منك عارف شو يعني. إيه. شو بس بتطلع عليه؟ ذكر. اسمع لك ذكي ومبدع. نحن قبل بيوم بس يكون عندنا مشاهد ثاني يوم انا وياه تصوير كل النهار. فقبل بيوم بنقعد بنقرا مشاهدنا مع بعضنا. فانا ليترلي انا بكون قاريتهم. فهو بيقول لي ببلش بالمشهد، فانا ببلش بحكي بطلع فيه هيك بقول لي اما بعلمي مش حافظه. بينزعج. بقول له عن جد ماني حافظه، انا قريتهم. بقول له كيف عم بتقول الجمل؟ انه بعدني متذكره شو الفكره. ايه صار لك قديش قاعده عم تحفظي وبتيجي بتعملي قدامي انك انت مش حافظه. مثل جو هيك. بس ما بعرف شو يعني شو الفايده من هيك. حبيبي. حلو الواحد يحفظ ويحضر. انا ما تنقل بس علي الحديث، خليك على رانيا. انت كل ما عم بهذا بجرب يقصف علي. يعني كنت لا. بالمريخ. مين لما كنا بعيد عم نصور. اكثر بالمشاهد؟ شوف اذا كان اول مشهد الصبح انا وعندي اول مشهد. أنا شاهد وعندي شاهد. فيديوهات لإله. انا شاهد على هذا الموضوع. ما بعرف شو بيصير معك انت اوقات الصبح. لا تخلينا نحكي عن المشاهد اللي بنعيد فيها. نعم. في مشهد الصبح كنا انا وياك فيه. ايه تفضل. يمكن عدته انت شي 90 مره. نعم. ايه مشهد. هيدا بدنا نعمل لك كت لانه عم بيبقى هيك. لا عم بوطي لي من ساعه. اللي انا شاهد كمان. سمعتك. لا فعليا اول مشهد الصبح بيكون صعب. ليش؟ بتعرف ليش؟ لانه ما بنام كتير. وعندك السياره. نحن بدهم يعرفوا العالم نحن قد ايه كنا نقعد لما نطلع من الاوتيل للتصوير. قد ايه كان ياخذ معنا وقت؟ مينيموم ساعة. جبال وطرقات وعجقه. ساعه ونص. هي للقصر اللي هو كل يوم بدنا نروح ونخلص نرجع كمان بالليل. كمان ساعه ونص بالبرد طب مين بيحكي ايطالي فيكم؟ اكيد هو. ايه كم ستايل. لا ما بعرف. تسلا بلا كاسا ديل موندو. هو بيعرف اكلات. خليه يخبرك عن الاكلات. لا بس انت بعرف انه مره اضطريت حتى نفرجي العالم حتى بالتمثيل اوقات تضطر تحكي لغه تانية. اضطريت يومتها تتعلم ايطالي صح؟ ايه يعني بأي هذا بالجزء الثاني كان في مشهد بالمطعم. اللقاء الاول بالمطعم طبعا هذا من اصعب المشاهد اللي صورته لانه كتير طويل صورناه. فخطرت لي فكره انه احكي المنيو ايطالي. ياي والله مشهد. وبالليل مأخر. طيب شو وكتير يعني صعب. انترنت طلعت كل الاكلات الايطاليه ونقيت الشيء اللي فيني اقوله. او هيدي قبل بيوم بالليل يعني مأخر. وبيغنيهم.
بغنيهم منزانا التالياتيل عيدة. بارميجيان. مستحيل عيدة أصلا ما قدرت أحفظهم قد ما انهم صعبين، فكتبتهم على ورقة وحطيتهم على المنيو بس يعني إنه هيك مرقت عليهم. بس هيك ياما انا وياك كنا نحط الورق اوقات يكون في مشهد طويل نكون بالمكتب. يعني ليش أنا وياك أنت أكتر مني هيك؟ ما انا ما بدي اقول انت، قلت بنقول انا وياك. هلا انت عم تتهمني فيها. ما عم بتهمك، يعني الواحد يكون بس حقيقي حبوا بعض العالم عم تسمع. حبوا بعض ليك يا ما ماسك لك الورقة هيك بالكلوز حتى على صدرك هيك وانا بقرا وبصير له احساس كمان بحبك. المشهد اللي كلنا بنعرفه عمل ترند وتعبك، هو عمل ترند. شو هو كان المشهد؟ الخزانة. هلا الحقيقة على فكرة هيدا ليه تعبك؟ هلا شوف كل مشاهد الخزانة متعبة خاصة بالجزء الأول. بس أول مشهد كان كل مشاهد الخزانة اللي كانت هالقد هي كان متعب أكتر شيء. ليش؟ لأنه مو مجهز الخزانة، كانت صغيرة كتير. خزانة البيت اللي عم نصور فيه يعني انت قعدتوا فيها، قعدت بقلبها. ايه قعدت بقلبها. لا وفترة منيحة يعني. انا فكرت فتحوا لك شيء من لا حدا عم بيناولك مي. ثاني مرة جابوا خزانة، عملوا خزانة. بس أول مرة كان الحقيقية أول جزء كله كان حقيقي. أنا بعترف لك على عنده طريقة بيخترع بقلب المشهد. بيألف مثلا هيدي شدة السيفون. هلا مين انزعج تبع الصوت انه قاعدين عم نعمل يسحب له السيفون يرجع المي يفتح المي. دخلك انت ما بحس في شيء منك بيشبهها لداليا. انا هيك بحس. وفي شيء ما بيشبهك. انت شو اللي بيشبهك شو اللي ما بيشبهك فيه؟ هلا انتبه، داليا اخذ من رانيا اشياء، بس هلا انه رانيا منا اخذ من داليا الهضامة تبعها انه ما بعرف. اوه ماي جاد. شو شيء الا الهضامة. هلا ليك في كلمات رانيا بتستعملهم بحياتها فوتهم على شخصية داليا. شو هن؟ يعني مثلا تعرف مثل بنجر. أنا هلا الوطن العربي كله بقول أنا ما في حدا بتلاقى فيه لما بقول لي بنجر كلمة مش معترف عليها يعني. في كتير كلمات. شو كمان في غير بنجر. ولو مثلا ولو إلك ولا إلك؟ هي هو لاولو انت ولو. انا ولو. امبارح شو كانت كمان؟ اول جزء كان ابينيني. مين قال أبنيني؟ أنا لك أبنيني عن جد. طب وبالشخصية شو بتشبهك؟ بتشبهني يمكن هايبر. ايه الهايبر تبع رانيا. ايه ما عجبتك؟ وشو لا بالعكس بوزيتيف قلت لك حبيبي. هيك. وشو ما بتشبهك؟ شو ما بتشبهني؟ بالحكي اللي بتحكيه. طبعا انا هيدا الشيء ما بعمله بحياتي يعني. يعني كيف بيقولوا بتجيب العيد. يعني هيدا الشيء انا يعني التخبيص اللي بتخبصه داليا انه هيدا انا ما بعمله بحياتي. فهيدا ما بشبهها فيه. لا خلك انت ليكي بتطلع فيها ولا لا شو احيانا اوكي. لا مش قصه. خليني اقول لحظه مش بكون بخبص ما مثلا. بيتخانقوا ابدا مثل ما شايفين. ابدا ما بيتخانقوا بالحقيقه. لا ليك شو بيكون انا ماني عارفه انه الشخص اللي عم بحكي عليه قاعد حدي فبيسمعني. هذا متخبيص مثلا. هيدي جرصه انا بتفق معه. هيدي علاء بتفق معك. بس ولا ما بكون قشعته. هي داليا لا بتكون شايفتهم قدامها وبتخبص. وبتقولها انا ما بكون منتبهه انه الشخص موجود. يعني بحكي عليه بس ما بنتبه انه هو سمع. ليك هلا هي حكيت عن داليا. طلال انسان كتير وفي لبيت الظاهر. انت هيك وفي لاصحابك يعني؟ طيب غير لا ما حدا بيحكي عن حاله. ما بعرف. ما بعرف. هذا السؤال بوجهه لإلكم. انا وفي مع اصحابي. ليك علاء شخصيته بالحياة بروم وجهك لأنه بدي أحكي عنك بالمنيح. ما بعرف مش معودة. هو شخص كتير صدوق وكتير حنون عن جد. علي بعرف غريب. فيك تبرم ليك أنا شاتي مجروحة فيك عن جد. لأنه علاء شو ما منعوز الأيام الصعبة اللي قطعنا فيها. وحتى رانيا يعني أنتوا اثنيناتكم عن جد كل واحد عنده بمحل. يعني رانيا كانت مثل الأخت الكبيرة، مثل الأم لكل الناس اللي كانت موجودة بعروس بيروت. علاء كان الانرجي تبعنا. يعني عن جد أي شيء بدنا مثلا نكون زعلان بتقعد مع علاء بتضحك. بشيل الهم عن القلب.
اكله طيب. فشلتك منيحه هيدي، اكله طيب، قلت لك دعايه يعني منيحه. وليك وحنون لدرجه انه بالمشاهد ما بيأذيني ولا مره بيأذيني. شو عملت فيها بالمشاهد؟ شو عملت قلي؟ انت ملاحظ قديش هو بيأذيني بالمشاهد؟ ملاحظهم للمشاهد قد ما بيأذيني. لا. يعني يا عملت بيدفشني بزتني من هون هذا تفصيل لهونيك، شخصية ما عم بأذي رانيا أنا. يا بيكون يا مثلا بيحملني بيبرمني هيك بتلاقيني زتني بطير بالهوا بشبش على الكنبايه. هيدي الزتة مزبوطة. هيدي سمعت انه انت انكسر ظهرك ومدري شو صار لك، خرستين طقوا بظهري. بس بيرجع بقول لك هيدا بارت من الشخصية. بس انتقمت منه. شو عملتي؟ في مشهد بده يحملني فيه، هو قرر انه بتعرفي حلو اذا بنعملها هون، انه هو حملها وبرم فيها هيك. حكينا مع المخرج، قال المخرج ايه احلى بس كرمال قبل ايه قال لي اوكي. قد ايه وزنك؟ نحن هون شو كنا؟ كانت رانيا محسوبتك نصحنت لها شي 7 كيلو. طلعت فيك قلت له 50. قال لي 50. قلت له ايه؟ قال لي مش اكتر. قلت له لا 51 مشكلة 50 يعني 50 قادر بس 50 ونص يعني هيك مش أكتر من هيك. قال لي أوكي. بلش المشهد. عمل لي هيك عمل هيك برم مع برمة. رجع. هيدي كانت البروفا. نزلني هيك طلع فيي الصحة يقول لي بدوش يبين انه هو خسع. قال لي هو شو؟ انه سمحتي لا لانه انا اللي ثقيله شو ما كان بده يبين. سوع. شو يعني؟ كلمة هلا بفسر لك اياها. ايه لا خسع يعني هيك خسع يعني مهضوم. اي لا انه ما بدك تبين كيف انه انت شعرها؟ نعم، لانه انا اللي ثقيله مش انت اللي ما فيك تمام، تحمل. هيك أيوة. قصدي. هي اللي تقيلة. ايه تاني مرة حملني عم بيبرم البرمة لمع ظهره. راكور ركور. بدك إيدك رجع بالموضوع. بده يعيدها، ما عاد عم بيقدر يحملني. عمل. فوصلنا على البيت عمل قلت لي لها تعي قال لي جيب الميزان وتعي، جيب الميزان وتعي. 68 كيلو. رجع عيد على صوت عالي. 68 ما سمع. كيلو. قلت له وزنها 50 كانت طلعت 68. يمكن مصورة حتى 68 عم بتقول وزنها 50. يعني هيدي فيها حدث. لحظة عم بتكذب على بس الهواء. يعني هيدي فيها. عم بتكذب على الهواء؟ لا جرم. 58 ولا لا 68 كيف 68 18 وانا كيلو. 5 كيلو. لا مش مزبوط. لا مش مزبوط. 18 كيلو. بس المطرح انه كتير بضحك. وصلنا بعدنا شفيتين على الاوتيل ماشي هو هيك قال لي جيب الميزان وتعي، جيب الميزان قلت له شوفي. قال لي جيب الميزان وتعي. وقفي قدامي بدي اتاكد بعيوني قد ايه وزنك. طب ليكو عن جد هلا هدول المواضيع اللي عم نحكي فيها قد ايه كان هدول الاشياء تبعدنا عن الظروف الصعبه اللي كنا فيها. يعني نحن دائما بننسى انه كنا بكورونا، كنا سنتين كورونا قعدنا فيهم ولا 3. انه سنتين كورونا. سنتين وانحجرنا ونحبسنا حجرنا وبس. وتعبنا. وبالتصوير يكون كمان معرضين لانه كتير. كان في شيء اسمه كومبارس. يعني كان في عنا حفلات واعراس يعني عن جد كيف قضيناها كلنا مع بعضنا. حتى كان اللي كورين منا وينحجر ما كنا ولا نهار انه نوقف انه ندق على بابه. على القليل بنوقف من برا نقعد نتحدث نحن وياه نحكي انا ما نحن كنت وياه. استرجي صراحه. انت احكي عن حالك. إيه لا انا لما حدا يعني يقول لي معه كورونا الطابق إيه. كله ما بقطع عليه. حبيبي لانك انت بقطعه بتكون بالاسانسير حتى فوقه. انت بتكون مكورن كذا مره بس مش مبين عليك. يعني بس تصيبيني اخبرك بالعين ما رح كورن. بدك ما تكورن. تصيبيني. انت اكيد مكورن. هيدي تتذكر ليله اللي كنا قاعدين عم نصور على طاوله السفره من عندك كورونا هي كانت من عندي كورونا. من عند فارس من عند بس انت اللي كارمن. عديتينا. سوري اذا لقط فيروس بحياتي بيكون من وراك، ليه حبيبي؟ من ورا اللي بيطعميك اياه علاء حبيبي، من ورا اللي بتاكله انت واللي بياخده منك انت بتطعميني. فنحن سيركل معلقين ببعض. ليك شو اخذته رح بلش معك عن جد هال3 سنين اللي كنا فيها عائله. تخنقنا وضحكنا وزعلنا من بعض واكلنا مع بعض. شو اخذتي معك من عروس بيروت بقلبك؟ عروس بيروت بكل تفاصيله، لانه هيدا عن جد عمل ما بيتكرر. يعني هيدا صار once upon a life، يعني ما بيتكرر ابدا بكل تفاصيله. من الاكيب اللي كان معنا، من الممثلين، من قعداتنا، من كل التفاصيل من صغيره لكبيره. بتخيل انه نحن اكبر عدد ممثلين عم بيشتغلوا كانوا مع بعضهم ب3 سنين بنفس المطرح. صار في هالقد مشاكل ما صار. يعني نحن يمكن كاسرين الرقم القياسي بهيدا الشيء.
فحلو كتير، وانت بس تكون مسافر بتعرف شخصية الواحد، بتعرف نفسية الواحد. فانكشفت النفسيات الحلوة كلها، فكنا هيك كلنا حبيبي وحياة الله نحكي عن علاء يعني شو بدنا نرجع حبيبي على حبيبي على الخشب على الخشب. فانكشفت هيك نفسياتنا، طلعنا كلنا بنشبه بعضنا. ما في حقد، ما في غيرة، هيدول كلهم مش موجودين. منخاف على بعض بقلب المشاهد، بنعمل حركات لبعض إذا انه ما طلعت حلوه عيد المشهد. عن جد هيدي مين بيعملها؟ عن جد مين بيعملها؟ ما عنا هيدي اللي انا بدي بين او انت بدك تبين، او كتير كان في روح حلوه. فبتخيل عروس بيروت ما رح يتكرر. ما تبكي هلا قدام عندك ما معك كلينكس ما تبكي. على نعم، شو اخذت من عروس بيروت غير انه تجربه حلوه معي؟ اكيد كان لي الشرف انه هاي التجربه كانت معك. علمنا منك كثير. لا عن جد هلا حكت رانيا عن ما يخص بالشيء الفني كمان، قديش كانت تجربه فنيه كتير مميزه. يعني انا صار لي من 2000 بشتغل تلفزيون، هذا مو مجامله. يعني احيانا الواحد بيشتغل بعمل بيقول والله كنا عائله كنا كذا، اوكي حكي يعني، بس مو بيحكوها حكي لا فعلا بتكون هيك في لحظات لطيفه، بس هالمره عشناها بشكل حقيقي، فعلا عائله بشكل حقيقي كنا. وطلعت من هالتجربه غير النجاح الكبير اللي حققوا هذا العمل والانتشار، طلعت ما بدي اقول باصدقاء، باخوه واخوات. يعني عن جد بتحس انه هذا شيء بيطول؟ يعني بنضل هيك كلنا قراب من بعض حتى من هلا لبعدين؟ غير انه نحن حنضلنا قراب من بعضنا. بدي خبرك شغله، رح تجي اجيال ورا اجيال ورا اجيال رح يحكوا بعروس بيروت، وهيدي مش غرور، هيدي ثقه بالعمل اللي نحن عملناه، اللي هو التورخ، اللي هو ما رح ينسوا العالم. سو عم بحكي على العلاقات، يعني يعني بالنسبه اشخاص واشخاص. بتحس انه ايه، بس انه بضل في هالعلاقه. يعني ايه على حسب، يعني ما بعرف. يعني في اشخاص رح يضلوا يتواصلوا، وفي اشخاص رح تنقطع العلاقه. بس قلت لي انت بطل معك سيارة، رجع قل لهم يجوا ياخذوك، لانه اكيد ما رح تروح معي. هيدي هلا تننهي الحلقه. بتعرفوا انه نحن في جمهور قوي كتير ورانا، جمهور عروس بيروت، فانز عندهم ديسيبلين، كانوا معنا، كانوا عن جد من الجزء الاول عم يدعمونا، وقدرنا نعمل الجزء الثالث. رح دايما اقولها وارجع اقولها انه الجزء الثالث انعمل من وراهم، بفضلهم هن طبعا، من وراهم طبعا. يعني هيدي مش مجامله، عم نحكي شيء حقيقي بالارقام. ساعدونا لنوصل لهون. اليوم بدي كل مره نحن عم نعمل بودكاست مع كل واحد يوجه لهم تحيه ويوجه لهم رساله. أنا كل مرة بقول، مش بس لأنه هلأ نحن بحوار، أنا كل مرة بقول إنه الفضل الكبير هو لمشاهدين عروس بيروت، والفضل كمان كبير لإلنا، لأنه لو ما نحن عملنا هيدا الشيء اللي كتير حلو وصلنا لقلوبهم ووصلنا لبيوتهم، هن ما كانوا رح يحبونا. فهي الشغلة إذا بدك أخذ وعطا، فهن طبعا من وراهم نحن عملنا عروس بيروت، والنجاح الكبير بعود لهدول المشاهدين اللي هن أوفياء لنا. فميرسي لألون، وإن شاء الله يا رب بنقدر نرجع نقدم عمل هيك، نكون حلو. إذا مش كلنا الأغلبية حلو. نكون مع بعضنا لنرجع هيك نعمل شيء حلو. على يعني بالنهاية أنت بتعمل عمل بلاقي صدى حلو عند الجمهور، هذا أوكي، بس عن جد شكرا للجمهور اللي هو كان عم بيبذل جهد ليشوف الجزء الثالث. خلينا نقول مش معقول. يعني أنت خلاص ممكن تحب شغلة، ممكن تعليق أو شيء اتجاه هذا الشيء، بس إنك تضل ورا القصة وتعمل حملات وما بعرف شو، هذا كتير. استسلموا. لا هلا يعني بدهم جزء رابع. انتو يلا MBC يا جزء رابع يا فيلم نعمله لعروس بيروت. ما شوف شو كنت تعملوا، ما خصنا نحن الفانز. انتو ما بتقولوا لا اذا صارت؟ اكيد ما بنقول لا. الMBC عطيتنا فرصة كتير حلوة، خلينا نقدر كمان ناخد الفرصة لأنه نشكر الMBC اللي هي عطيتنا فرصة كتير حلوة ما بتتكرر بالعمر، ونحن محظوظين إنه اشتغلنا مع هالمؤسسة المحترمة وقدرنا نوصل لكل بيت عربي. فتانك يو لألون. ثانك يو جايز، بحبكم كتير. نحن لا على الهواء نحن كتير بنحبك. جو تيم توت ما في